هاي، ما كاينش شي واحد فيكم ما باغيش يكون عنده جسم جذاب زوين. انا هنا باش نوريك كيفاش تطلع فورمه وهي مثاليه، ما كبير بزاف ما ضعيف بزاف، جا في الوقت. قبل ما نبداو خلي معك واحد ال like وواحد الاشتراك. ودابا نبداو. اول حاجة نهضروا على النقاط الاساسيه. قبل ما ندخلوا في التمارين خاصك تحدد شنو الجسم عندك من هادو. فاش غتحدد الجسم ديالك غتسهل عليك الطريق. مثلا انت عندك هذا الجسم هذا، فهنا خاصك تعمر كريشه مزيان، خاصك تزيد تدخل السعرات الحرارية اكثر من اللي كنتي كتدخل. اما الا كان عندك هذا الجسم هذا، فهنا خاصك تنقص السعرات اللي كنتي كتدخل. مثلا انت كتدخل 2500 سعره في النهار، تبارك الله، خاصك تنقص واللي كتدخل هي 2000 ولا كاع 1500 سعره في النهار. ودابا ندوزو من اخر الشكل ديال الجسم، فهنا خاصك تنقص السعرات الحرارية حتى تضعف شي شويه، عاد ولي عمر، عاد رفع السعرات الحرارية ديالك. وبالنسبة للتمارين خاصك تركز على انك توصل للفشل العضلي، وفاش يولي الوزن اللي كتريني به ولا easy ساهل شي شويه، هنا خاصك انك تزيد من الوزن. وفاش تكون كتريني ركز ايضا على العضلة مزيان، العضلة اللي كتخدمها بالضبط. وما تنساش ال cardio مهم بزاف. ودابا ندوزو للتغذيه. بلا ما تقول لي خاصني نشري بروتين وكذا، انت صديقي ما باغيش تشارك في البطولات والمسابقات، يكفي انك تاكل تغذية اللي هي نقيه، التغذية اللي فيها نسبه بروتين وال carb طالعه، وشرب الماء مزيان راه مهم بزاف. ندوزو للراحه، راه ضروري خاصك تنعس واحد الوقت اللي هو كافي. واخر حاجة واللي هي مهمة بزاف واللي هي الاستمرارية والانضباط والهزيمه. what؟ الهزيمة والعزيمه. وما تقوليش في السيمانة نطلع فورما اللي باغي، راه ماشي logique. خاصك على الاقل 3 شهور ديال الرياضه، فهنا غادا تشوف راسك انك بديتي كتزيد الوزن. ودابا ندوزو للتمارين. الا شدينا الجسم ديالنا نلقاوه كيتقاسم من بزاف ديال العضلات، اللي منهم عضلة الصدر وال bi والكتف وال tri. وزيد نهضروا على عضلة الصدر. الصدر كيتقاسم من ثلاث اجزاء: الجزء العلوي والوسطي والجزء السفلي. باش تريني الجزء العلوي تريني ب incline bench press، يمكن لك تخدم كذلك بالدامبل او push up بهذه الطريقه. وبالنسبة للجزء الوسط من افضل التمارين ديالهم اللي هما bench press، كذلك بال dumbbell و push up بهذه الطريقه. اما بالنسبة للجزء السفلي واللي افضل التمارين ديالو واللي هو ال dips او الكابل. وبالنسبة للعضلات اخرين، مثلا الكتف، عليك بهذا التمرين هذا ناضي، وهذا التمرين كيخدم لك جزء من العضله. كاين بزاف ما يتقال، ما باغيش نطول الفيديو. وبالنسبة للظهر كيركز على الباره، راه ناضي، غتخدم لك الظهر زائد غتزيد لك نصف اللي هو قوة التحمل. وبالنسبة لل biceps فعليك بهذا التمرين صديقي. كتوضيح، انا عطيتك غير الاساسيات، راه باقي ما عمقتش في التمارين بزاف، فسير تريني وغير بدا. فاش غتبدا تعرف كلشي مع الوقت، وزيد بحيث راه كاين اللي كيشرح التمارين بكل عضلة بالضبط من A Z. خاص غير تبدا وتوكل على الله. راه الشيء الا بديتي غير كتريني وشافك شي واحد يعني كدير شي غلط ولا حاير ما عرفتش شنو غتعمل، راه يجي تنا عندك ويوريك ويصحح لك بلا ما تقولها له. طبعا الا كان شي واحد قديم في ال domaine ماشي عاد بدا. الى هنا ينتهي الفيديو. خلي معك واحد ال like وواحد الاشتراك الى عجبك الفيديو، ونتمنى انك تكون ما مشيتيش خاوي، انك فهمتي ديت معك شي معلومه. وهذا الشيء اللي كاين، نشوفك في الفيديو القادم ان شاء الله.